الله الرحمن الرحيم. نحن مجموعة نعمل في الشؤون الصحية في منطقة جازان في الملاريا. نحن مجموعة من 400 تم إيقافهم صباح هذا اليوم الأربعاء الموافق 29/7/1438. ونحن ندعو الأسر ونناشد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده وولي عهده ووزير الصحة بالنظر بعين الشفقة والعطف. أنا واحد منهم، يعني أنا عندي 9 أبناء في منزلي ومقدم على شهر كريم، شهر رمضان وعيد. يعني بعد هذا الكلام وين نروح؟ المجموعة هذه وين تروح؟ 400 وين يروحون؟ 400 أسرة وين تروح؟ أسأل الله أن يمد في أعماركم، يطول في أعماركم وتنظروا لنا بنظرة الشفقة. والسلام عليكم ورحمة الله.